الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للإنسان في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنات من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمتم علينا كسفا أو تأتيا بالله وملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولنؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان عباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان كفورا. صدق الله العظيم. नाज़रीन किराम, आपसे इल्तिमास है कि तिलावत सुनने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और पूरे रमज़ान में इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ तिलावत कलाम पाक का वीडियो शेयर करते रहेंगे ताकि आप लोगों को भी फ़ायदा हो और मुझे भी सवाब मिले। तो आज के लिए इतना ही। वस्सलाम, अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिए और अपने इस चैनल का भी